من الفوق ها؟ من الفوق. ما شاء الله. ما على بالناش بها، تحب الطبيعه، تحب الاكتشاف. شفته؟ اه، تحب الاكتشاف، راك تشوفها. ايه، جنة، الله يبارك. جنة، الله يبارك. جنة، ما شاء الله. كاين كلش. شفته؟ اه، كاين كلش. ما شاء الله. الله يبارك. شفته؟ طبيعه خضراء. شفته؟ ما الشجرة اللي نتولها زين. صدق، ربي يبارك. شفته؟ الشجرة، سبحان الله العظيم، سبحان الله. شفته؟ سبحان الله. هذه كلها. سبحان الله العظيم. تحفة. سبحان الله، ما شاء الله. هذه الطبيعة لازم نحافظوا عليها سي فؤاد ها؟ لازم. ها؟ بهذا نعم. Par la même occasion نوجهوا نداء للشباب وشنو هي؟ نعم. كنت الناس النداء. ايه. المحافظة ثم المحافظة ثم المحافظة. البيئة هذه. البيئة هذه إنها كنز لا يقدر بثمن. يعطيك الصحة، هذه الهضرة، هذه الهضرة. لا يقدر بثمن. وما لازمش نبقاو حنا الدولة تعس فينا وما ديرش المشوى وهذه، وحدك وحدك تحوس تاكل شوى، كل في دارك هي، هذا ما كان. المشوى هذه ماهيش لازمة. مش لازم، و même temps احنا شنو واش معناتها تتصور هكذا في الجبل، تشعل النار، تحرق الجبل باش تنعش تتصور تاعك في الفيسبوك. ماهيش باش تحرق جبل على جال باه تنعت تصور تاعك في الفيسبوك. يا كل في دارك. سبحان كل في الله. دارك يا صاحبي. إيه، جيب الماكله الطيبه، جيب الماكله الطيبه وروح تاكلها. واش هي الثقافه منين جبتها هذه؟ حشموا شويه، حشموا برك. هذه هي. شفتها مصطفى؟ ما شاء الله. شفتها؟ هذه كيما رانا هنا، يعني ما ماكش في الجزائر، ماكش في الجزائر. ونقولوا في الجزائر ونص 25، احنا كلحونا بكري بهذه الطبيعه منا ومنا، ما كانش كيما بلادنا. ما كانش. والله ما كان كيما بلادنا. تحيه الجزائر، تحيه. كانت مدرقة عليا، مخفية علينا هذه الطبيعة. ايه، ما كناش نعرف، كنا نتجاهلوا خيرات بلادنا. خيرات بلادنا كي شفناها. الله يبارك. سبحان الله العظيم. شوف شوف اللي هنا، لا بالضبط. شوف يعني إيه. ان هذا راه واد. اه، واد. هذا إيه. رسمي. اه، واد إيه. رسمي. وشوف الناس، ها شوف لهنا فؤاد، شوف البلاستيك ها. المخلفات. يشربوا ارمي الماء. برك، اشرب وارمي. C'est grave. اشرب وارمي. الحويجه ما لازمش، ما لازمش، لازمنا نتوعى ولا الدبوس واحده من هاي. لازم تبوس. لازم القوة، لازم القوة. هذه هي، دير قوانين تاع 100 مليون غرامة مالية والحبس، هذه هي، هذه هي. لازم يتربى. روح هكذا إيه. يعطيك الصحة سي فؤاد. الله يسلمك سي عبد الكريم. شكرا شكرا. شكرا جزيلا سي عبد. صح.